السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ضياء عبد الله في دقائق ألمانية. درسنا اليوم هو تمارين عن الصفة. عندنا تمرينين، تمرين 1 وتمرين 2 مثل الإعلانات. هون الإضاءة ما بتبين. möchten، هون möchten، هون schauen. الفعل anschauen. ثبت حل بعدين شوف الحل. تمام؟ عندك هون möchten سؤال، إجا بأول الجملة يعني سؤال. möchten ziehen، ziehen يعني ينتقل. تمام؟ möchten Sie ziehen، وده الفيرب بيجي مع الفعل بصيغة المصدر. möchten ziehen، möchten Sie ziehen، هل تود أن تنتقل؟ wohin، لوين بده ينتقل؟ in، إنه هون بيجي بعده شو؟ accusative، حرف الجر بيجي بعده accusative، إجا بمعنى إلى منزل. wohnung مسكن، accusative ودي in eine، accusative ودي بتضيف للصفة إيه. möchten Sie in eine große Wohnung ziehen؟ dann يعني ثم. schauen حتى الموقع الثاني an، الفعل anschauen فعل مركب، هذا بيحتل الموقع الثاني، هذا بيجي لآخر الجملة. dann schauen Sie an، dann schauen Sie sich an بمعنى تفرج لك. هي زيش لنفسك، شخور بنر. تمام؟ schauen Sie sich an تفرج لك. هي زيش ريفلكسيف بعدين بدروس الجاي. schauen Sie sich an. تمام؟ تفرج لك، شوف لك. was شوف لك، شو بده يشوف. angebote جمع accusative وجمع دي. تمام؟ بتضيف للارتيكل a. unsere، unsere، unsere angebote جمع accusative. إذا إجا قبل الجمع kein أو ضمير ملكية أو معرفة غمض عينك حرك مرق an. تمام؟ unsere interessanten Angebote. interessant يعني جدير بالاهتمام، مثير. تمام؟ مشوق. unsere interessanten Angebote. doch هون تحلاي للجملة. تمام؟ أنه بالفعل بالواقع. dann schauen Sie sich doch unsere interessanten Angebote an. تمام؟ فرج لك على عروضنا الجديرة بالاهتمام المثيرة. wir haben was haben Immobilien accusative والجمع يعني عقارات. تمام؟ Immobilien عقارات جمع. wir haben accusative وجمع دي. accusative وجمع قبل الجمع في دي أو كاين أو mein an. wir haben die modernsten Immobilien. لدينا مودرن يعني حديث، modernsten يعني الأحدث. تمام؟ عقارات الأحدث. auf ماركت السوق. der ماركت. wo بيجي بعده شو؟ داتيف. هذا داتيف. وder dem auf dem Markt. تمام؟ auf dem Markt. wo أو لدينا معنى عنا أحدث عقارات في السوق. auf dem Markt في السوق. إيه brauchen سؤال، يجي الفعل أول الجملة سؤال. brauchen إيه brauchen Sie، هل تحتاج حضرتك؟ brauchen Sie سؤال. was brauchen Sie؟ Platz accusative. der Platz einen. brauchen Sie einen zusätzlich. zusätzlich يعني إضافي. einen accusative ودير بتضيف للصفة an. einen. تمام؟ brauchen Sie einen zusätzlichen Platz. zusätzlich يعني إضافي، كرت إضافي. كروت القطار كمان في اسمه Zusatzticket يعني كرت إضافي. brauchen Sie einen zusätzlichen Platz für حرف جر بيجي بعده شو؟ accusative. accusative. وdas Auto ما بتضيف للارتيكل شيء بس بتضيف للصفة es. für ihr حضرتك ضمير ملكية schönes Auto. تمام؟ wollen سؤال، وينه؟ سؤال. wollen سؤال. من wollen من يريد؟ Kinder nominative وجمع. ماذا يريدون؟ Zimmer Spielzimmer
Akkusativ. وdas Zimmer. Wollen Kinder. من يودون يعني wollen يرغب. سؤال معنا هل يرغبون أطفالك بغرفة لعب جميلة؟ wollen من يرغب؟ من بتطالع النوميناتيف. النوميناتيف دي بتضيف للارتيكل A جمع لأنه دي كيندر. wollen ihre جمع نوميناتيف قبل في ضمير ملكية أو كاين أو معرفة ان. wollen ihre kleinen Kinder was Zimmer Spielzimmer غرفة لعب. Akkusativ was wollen Akkusativ Spielzimmer das ما بتضيف للارتيكل شيء بس بتضيف للصفة اس. تمام. هون لأنه نكرة لو das الاس رح تسحب. wollen ihre kleinen Kinder ein schönes Spielzimmer. klagt الفعل klagen. klagen يعني يشتكي ينق. تمام. klagt من klagt مين تشتكي فراو زوجتك. ihre Frau Nominativ من. ودي بتضيف للارتيكل A. klagt ihre Frau über immer دائما über. الفعل klagen بيجي معه حرف الجر über. تمام. klagt über etwas أو klagt تمام. يا أما يا أما über. هون über. بعدين كل شيء بيجي لا تخاف. الفعل klagen قلنا في أفعال بيجي معهم حروف جر. تمام. وبعد هالحروف الجر يا أما أكوزاتيف يا أما داتيف كمان رح يجي لا تخاف. هون بيجي بعده شو أكوزاتيف. الفعل klagen بيجي معه حرف جر über وبيجي بعده أكوزاتيف. هذا أكوزاتيف. klagt über klagt ihre Frau klagt ihre Frau بتنق مرتك أو بتشتكي über was Küche Akkusativ هو دي Akkusativ دي تمام. Akkusativ دي بتضيف للصفة إيه. klagt ihre Frau immer über die zu enge بمعنى هون مبالغة. تمام. بس بتضيف للصفة هون eng zu enge Küche معنى انه بتشتكي مرتك بتنق مرتك دائما على المطبخ الصغير الضيق يعني. dann ist es dann واحد ist موقع الثاني فعل ist Zeit معنى انه اذا انه الوقت او حان الوقت. تمام. dann ist es Zeit das بأن das يعني بأن. تمام. قلنا das وفايل وفين بيسحبوا الفعل لاخر الجمله بس ما بيرجعوا لصيغه المصدر بيصرفوه حسب الضمير. تمام. das sie بأن حضرتك ماذا. das بيسحب الفعل لآخر الجملة. können lernen الفعل können lernen بمعنى يتعرف. تمام. بيتقسم لقسمين. learn بيحتل الموقع الثاني وكان بيروح لآخر الجملة. تمام. بس باعتبار هون das بيسحب الفعل لآخر الجملة قطعة واحدة راح يجي قطعة واحدة können lernen لأنه زي. لو كان مثلا زي اس können lernt. لو كان كان lernst. تمام. زي das بيسحب الفعل لآخر الجملة ما برجع لصيغة المصدر بيصرفه حسب الضمير. هون عندك الضمير هون زي können lernen مصدر. das sie können lernen was können lernen على ماذا تتعرف. تمام. نحن بنقول نتعرف على. تمام. هن ما بيسحبوا حرف الجر هذا ما بيقولوا تتعرف على. تتعرف خلاص تعرف الشغلة اللي بتتعرف عليها بتجي أكوزاتيف. das sie können lernen Wohnsiedlungen Akkusativ وجمع. Siedlung يعني مستوطنة مسكن. Wohnsiedlungen يعني إسكان مساكن. تمام. مساكننا. unser Wohnsiedlungen مساكننا. تمام. unser Akkusativ وجمع بتضيف للارتيكل A. في قبل الجمع unser mein kein ضمير ملكية kein أو معرفة بتضيف للارتيكل an للصفة an. تمام. dass sie unsere wunderbaren Wohnsiedlungen kennenlernen. إذا حان الوقت لكي تتعرف على مساكننا الرائعة. خلص القسم الأول. هلا بنجي على القسم الثاني. بنجي لهون wir haben موقع الثاني was haben wir Kaffee Akkusativ ودير كافيه. تمام. Akkusativ ودير كافيه. wir haben Akkusativ der den Akkusativ صفة an. تمام.
صح معرفة، بس الإن قلنا ما بتسحب. لو داس أو دير تبع النوميناتيف بتسحب. Wir haben den besten Kaffee. لدينا أفضل قهوة دويتشلاندز. هي الإس معنى إنه في ألمانيا. بعدين كنيتيف بتضيف لألمانيا إس. لما بتحكي عن شغلة إنه أفضل شيء بألمانيا، أكبر شيء بألمانيا، Wir haben den besten Kaffee Deutschlands. تمام؟ أو بمعنى أنه لدينا أفضل قهوة ألمانية، أو لدينا أفضل قهوة بألمانيا. تمام؟ Eine Mischung. بعدين لقس هيك Eine Mischung مزيج. دي ميشونج منتهي بالأونك. تمام؟ دي أي اسم منتهي بالأونك الارتكل تبعه دي بضيف له ارتكل إيه. Eine Mischung إيه مزيج aus من ماذا؟ Teilen. Teil داتيف. صح؟ هون داتيف. ليش؟ لأنه بعد حرف الجر أوس بيجي داتيف. هذا داتيف. الجمع تبعه تايلة. تمام؟ تايل جزء، تايلة أجزاء، أقسام. تمام؟ داتيف وجمع بضيف إن. أوس تايلن. إيه؟ أوس أي تايلن verschieden معنى مختلف. تمام؟ verschieden مختلف. داتيف صفة بتضيف إيه إن وجمع. Aus verschiedenen Teilen. Eine Mischung مزيج aus verschiedenen Teilen من أقسام مختلفة، من أجزاء مختلفة der Welt من العالم، في العالم، من العالم. تمام؟ هات جينيتيف بعدين بيجي. لا تخاف لحاله بيجي. Wir haben den besten Kaffee Deutschlands. Eine Mischung مزيج aus verschiedenen Teilen der Welt. مزيج من أجزاء مختلفة من العالم. تمام؟ kommen Sie. kommen فعل أمر. kommen Sie مع ضمير حضرتك ما بنحذف الإن بتضل، بس إذا بدو بتحذف الدو بتحذف اللاحقة بتصير kom. تمام؟ kommen Sie فعل أمر. und genießen Sie. genießen Sie كمان فعل أمر. تعال واستمتع. genießen يعني يستمتع. ها؟ يستمتعوا، بس نحن بالعربي بنقول استمتع ب. تمام؟ فبالألماني لازم تجي مت. genießen Sie mit. بالألماني ما في يستمتعوا بي. الفعل يستمتعوا genießen يعني يستمتعوا بي بدون ميت. kommen Sie und genießen Sie. واستمتع. استمتع بماذا؟ ما في داعي للميت، بالألماني ما بيستعملوا ميت. استمتع بماذا؟ كافيه زورتن أنواع القهوة. وبماذا أيضا؟ كوخن الحلويات. وبماذا أيضا؟ كيكزة بسكويتات. كيكز بسكويت جمع كيكزة. إذن الفعل جنيسن ما بيجي معه ميت. استمتع بيه بيجي بعده شو؟ أكوزاتيف. استمتع بيه بماذا؟ أكوزاتيف. الفعل جنيسن بيجي بعده أكوزاتيف. بماذا؟ أكوزاتيف. أنواع القهوة أكوزاتيف. حلويات أكوزاتيف. بسكويتات أكوزاتيف. جمع أكوزاتيف جمع دي. أكوزاتيف جمع دي. كوخن دير كوخن مفرد، ودي كوخن حلويات جمع. مفرد وجمع نفس المعنى، نفس الكتابة. دي كيكس أكوزاتيف وجمع. تمام؟ صنفناه. und genießen Sie استمتع بيه. هون أكوزاتيف وجمع. تمام؟ ضيف الارتيكل إيه. genießen Sie بماذا؟ بأنزغة وندبا كافيه زوت. بأنواع يعني أنه أنواع قهوتنا الرائعة. تمام؟ أكوزاتيف كافيه زوت أنواع قهوة. دي ضيف الارتيكل إيه. تمام؟ أنزغة كافيه زوت. بتضيف للصفة شو؟ عندك جمع وأكوزاتيف إذا إجا قبله ضمير ملكية كاين أو معرفة بتضيف إيه. تمام؟ genießen Sie بماذا؟ بأنزغة wunderbaren Kaffeesorten. تمام؟
وبماذا أيضا؟ بأكوزاتيف وجمع. كوخن حلوياتنا أكوزاتيف، ودي المعرفة دي. تمام؟ دي أكوزاتيف جمع دي. أكوزاتيف جمع قبله في معرفة، في ماين، في كاين، بتضيف للصفة ان. بماذا أيضا؟ بالحلويات اللذيذة لك genießen Sie. بماذا؟ بأنزغ wunderbaren Kaffeesorten. وبماذا أيضا؟ وبالحلويات اللذيذة. وبماذا أيضا؟ أكوزاتيف كيكزا دي جمع. أكوزاتيف دي كنوسبريش يعني مقرمش. كنوسبريش مقرمش. أكوزاتيف جمع في معرفة، في كاين، في ماين، بتضيف للارتيكل ان. دي كنوسبريجن كيكزا البسكويتات المقرمشة. طيب هات شو هات وهات شو هات. kommen Sie تعال واستمتع. ليس فقط وإنما أيضا. تمام؟ بالعربي ليس فقط وإنما أيضا. nicht nur sondern auch. في عندك شغلتين، كذا شغلات. تعال واستمتع ليس فقط بأنواع قهوتنا الرائعة، وإنما أيضا sondern auch بماذا؟ بالألماني genießen ما بيجي بي. تمام؟ خلاص أكوزاتيف بي، بس أنت بالعربي الترجمة بماذا أيضا؟ بالحلويات اللذيذة والبسكويتات المقرمشة. kommen Sie تعال und genießen Sie واستمتع ليس فقط بأنواع قهوتنا الرائعة، وإنما أيضا sondern auch بالحلويات اللذيذة والبسكويتات المقرمشة. تمام؟ طيب هل الحلويات اللذيذة والبسكويتات المقرمشة وأنواع القهوة شبههم؟ مسية لا، البسكويتات المقرمشة والحلويات مو على القهوة. ايه شبههم؟ دي التي الفعل هون عندنا شو؟ ريلاتيف. قلنا الفعل الذي والتي بيسحبوا الفعل لآخر الجملة. البسكويتات المقرمشة والحلويات اللذيذة التي تسحب الفعل لآخر الجملة. hold. الفعل هولن يعني يجلب، يحضر. hold. طيب مين هولد؟ فراو شميت. فراو شميت أكو نوميناتيف. فراو شميت هولد. فراو شميت هولد. تمام؟ نوميناتيف. ودي لأنه فراو. دي فراو تضيف للصفة شو؟ ايه، أو بتضيف للارتيكل ايه. تمام؟ دي هولد. دي هولد عفوا. دي هولد. اكل بزر قبل الدرس. دي هولد. مين هولد؟ فراو شميت. هو النوميناتيف، طالع على النوميناتيف. من الذي يجلب؟ فراو شميت. ايه فراو شميت نوميناتيف. دي بتضيف للارتيكل ايه وبتضيف للصفة ايه. unsere liebe Frau Schmidt بمعنى انه سيدتنا محبوبة فراو شميت. التي البسكويتات التي سيدتنا المحبوبة فراو شميت تحضرها هولد، تجلبها ايه. ايمت يدن تاك كل يوم. من وين؟ اوس. اوس بيجي بعده شو؟ داتيف. باك اوفن الفرن. تمام؟ der Backofen. der داتيف dem aus dem داتيف صفة ان aus dem heißen Backofen. تمام؟ إذن البسكويتات المقرمشة دي التي unsere liebe Frau Schmidt التي سيدتنا المحبوبة فراو شميت هولد تحضرها كل يوم من الفرن الساخن. تمام؟
كله على بعضه. Wir haben den besten Kaffee Deutschlands. لدينا أفضل قهوة في ألمانيا. Eine Mischung, مزيج aus من verschiedenen Teilen من أقسام مختلفة der Welt في العالم. Kommen Sie تعا und genießen Sie واستمتع. nicht nur ليس فقط بأنواع قهوتنا الرائعة sondern auch وإنما أيضا genießen ما بستعمل تمام بس بيجي أكوزيف بس أنت ترجمها وإنما أيضا دي بماذا؟ بالحلويات اللذيذة والبسكويتات المقرمشة التي هي كناية عن البسكويتات وعن كوخن التي دي هولت تجلبها من تجلبها unsere liebe Frau Schmidt التي سيدتنا المحبوبة فراو شميت تجلبها كل يوم من الفرن الساخن. هيك تظبط الجمل الألمانية. خلاص ده اليوم، بشوفكم خير في الدرس الجاي.